دايما كلنا عارفين ان اي ميكستشر حاجتين بنحطهم على بعض بيدونا حاجة تانية خالص. تعالوا بينا نشوف في الانجليش ايه الميكستشر اللي هنعمله النهاردة. معاكم سحر البحيري an English supervisor من Online Speaks. أول ميكستشر النهاردة هو الحرف D and R. دايما حرف ال D وال R أما بيجوا مع بعض مش بنطقهم بالطريقة المعتادة. يعني كلمة زي ما أقولش drive، لما ألاقي D and R أو da and ra as sounds I say dra. حاجة كده فيها زي جر بس مش صريحة، كأني حطيت صوت تاني في النص. drive. Yesterday I drove to work. Yesterday I drove to work. ميكستشر تاني هو ال T and R. ta and ra. لما بيجوا مع بعض ما أقولش train. No, I say tra. يعني في زي شا sound طلع في النص، كأني بقولها tra بس مش صريحة قوي. train حاجة زي الشجرة. tree. That's it for today. Thank you so much. You have a lovely day. Bye.